بيان ندوزو دابا لو بريزم اللي غتكون الشابيتر 4 واقيلا الشابيتر 4 لو بريزم. دونك يعني هو ساهل غادي نذكروا به وانتم غتلقاو راسكم بانكم عارفينه. دونك لو بريزم هو الموصول باللغه العربيه، كيكون على هذا الشكل بحال واحد الهرم، كيكون عنده المثلث هنا بحال اللي قلتي الوجه ديالو، هذا مثلث كنتمنى يكون الشكل كيبان لكم مزيان ياك. يعني هذه بحال واحد الخيمه كتدخل لها من هنا مثلث، هنا الظهر ديالو من هنا حتى هو مثلث، وكيكون عنده بحال الحافه هنا بحال هكا. نتمنى يكون بحال دابا اللي شفتيه من هنا كيبان لك داير مثلث. دونك هذه كتسمى، هذه اللي كاين هنا هاد لونغل هذه كتسمى لونغل دو بريزم، يعني زاويه الموشور. هذا كيتسمى لاغيط بحال اللي قلتي الحافه ديال الموشور، فوق ديال الموشور. هذه اللي تحت لا باز، هي سميتها لا باز بحال اللي قلتي القاعده ديال الموشور. دونك الموشور القاعده عندو بحال هكا داير، عندو هنا مثلث وهنا مثلث. دونك هذا هو الموشور، كنتمنى يكون الشكل واضح. دونك حنا ما غاديش نبقاو نرسمو بحال هكا، دونك غادي نوليو نرسمو غير مثلث بحال هكا. غنوليو بحال اللي قلتي غنرسمو غنخدمو غير هذا الشكل. هو كيكون غالبا كيكون من لو فيغ، يعني من الزجاج. بيان هو هذا. هذه شنو كتسمى؟ هي لونغل دو بريزم، غنسميها انا ا اونغل دو بريزم، هي هذه ياك. دونك انا جيت درت واحد الشعاع رسلته من واحد لو سورس هنا، واحد المصدر سورس، هاد الاس هنا رسلت من فيها واحد الشعاع بحال هكا مثلا، هاد الليزر ولا واحد الشعاع رسلته هنا مثلا اللون الازرق مثلا ياك لو بلو. دونك غادي اشنو غادي يوقع لي؟ مثلا هنا عندنا لانديس ان، هنا مثلا ان ايكال 1 ديال ليغ، هنا ان ديال لو فيغ شحال كتساوي 1.5، هنا كذلك غتكون ان ديال ليغ. دونك ان بريم هادي ان بريم سوبيريور ان، دونك شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لينا ريفليكسيون. سي دائما فاش تكون ان بريم سوبيريور ان اولا ان انفيريور ان بريم كتكون غير عندنا ظاهره وحده، فينومين وحده اللي هي شنو هي ريفليكسيون، اللي هو او ريفراكسيون اللي هو الانكسار. ريفليكسيون كتكون عندنا ريفليكسيون توتال، اول شرط بعدا خص تكون ان سوبيريور ان بريم، هنا عندنا ان انفيريور ان بريم، دونك ما غاديش تكون عندنا ريفليكسيون توتال. ريفليكسيون توتال يعني كيرجع لينا هي واحد سميتو كتعطينا ار ايكالا بي سور 2، يعني واحد لونغل اي كتعطي اي ليميت بحيث ار كتساوي بي سور 2 ديال. دونك هنا غادي توقع لينا ريفراكسيون اللي هو الانكسار. دونك اجيو نرسمو سميتو نورمال ديالنا. نورمال غادي يكون بونديكولير على هاد لا فاس، هذا هو النورمال مثلا ياك. دونك بغيت نسولكم دابا فين هي اي؟ واش اي لونغل لانسيدونت واش هي هادي ولا هي هادي؟ اللي قال لي هي هادي راه غلط، اللي قال لي هي هادي راه صحيح. دونك اللي قال لي هي هادي راه باقي ما فهمش شنو هو لونغل لانسيدونت فين كتكون. لونغل لانسيدونت هي اللي كتكون ما بين لو غايو والنورمال، عقلوا عليها مزيان، هادي هي اي. دونك اش غادي يوقع؟ غادي يوقع لينا ريفراكسيون. اشنو واش ار غتكون سوبيريور اي ولا انفيريور اي؟ غتكون انفيريور اي باسكو ان بريم سوبيريور ا ان، دونك غادي تكون ار دونك هادي مثلا هاد البوا هي اي، نسميها انا اي. عطاتنا قطع لينا لو غايو عاوتاني في الجي، هادشي كيوقع وسط البريزم، هاد الشعاع هذا داز وسط البريزم بحال اللي قلتي. دابا انا هنا دابا صيفط واحد الشعاع من هنايا غيوقع عليه الانكسار يعني ريفراكسيون،
عاوتاني غادي يخرج غيبقى لي عاوتاني الانكسار. دونك اجي نرسمو عاوتاني يغيو اولا النورمال، نرسمو النورمال دو. دونك غادي نسميها ار ان، هادي اي غنسميها اي ان، هادي اي ان ياك. هنا هادي هي ار دو غنسميها ار دو. دونك واش غادي يبعد ولا غادي يقرب من النورمال؟ غادي يبعد. علاش؟ حيت عندنا ار، عندنا ان بريم سوبيريور 1 سوبيريور ان بريم سوبيريور ان، دونك اي غتكون سوبيريور ا ار دو. دونك هنا غادي يبعد. دونك فاش غادي يبعد غيدير بحال هكا، غيدير عاوتاني غير فراكسيون. دونك لو غايو غيخرج لنا بحال هكا ياك. دونك هادي هي نسميها انا اي دو بيان. دونك باش ملي يكون الشكل بان لكم واضح، دونك كاينه واحد لونغل دي، هي بحال اللي قلتي زاويه الدوران دي. كنديرو هذا كيف ما دخل غادي يخرج ياك، مع هذا تقاطع مع هذا. دونك هذه هي دي، دونك هذه كامله هي دي بيان. دونك عندنا واحد لو غولاسيون خصنا نديمونطريو عليهم، هما تري فاسيل ساهلين بزاف. دونك غنديمونطريو عليهم. مونطرو كو ا، هاد ا قالك كتساوي ار ان بليس ار دو، و دي هاد دي، هاد لونغل دي كتساوي اي ان بليس اي دو بليس ا، اولا موا ا واقيلا غتكون موا ا. موا ا ياك. دونك خصنا نمونطريو عليهم ساهله. غنديرو غير الصوم ديال التريونغل، غنعتبرو خصك غير تشوف فين هو التريونغل اللي غتخدم به. دونك مثلا غنديمونطريو على هاد الاولى بروميير غولاسيون. شنو هو التريونغل اللي غنخدم به؟ غنخدم به هذا مثلا، هادي غنسميها اي جي كا ياك، هاد المثلث اي جي كا. غنحاول نكبرو لكم هنا باش يبان لكم مزيان. اي هادي كا، هادي اي، هادي جي ياك. هنا عندنا النورمال بحال هكا، هنا كاينه ار ان، هادي هي ا. هنا عاوتاني عندنا النورمال بحال هكا، هي ار دو. هاد النورمال بونديكولير مع هاد الوجه، و النورمال هنا بونديكولير مع هاد الفاس، دونك ار دو ياك. دونك شنو هي هاد الزاويه هادي؟ هي بي سور دو موا ار ان. هادي كذلك هي بي سور دو موا ار دو. دونك par triangle K, I, J, on a A plus P sur 2 moins R1 plus P sur 2 moins R2 égale à P. هادشي équivaut أن A égale plus. هنا الأقواس يمكن نحيدهم حيت عندنا بليس دونك ما غادي يأثر لينا بوالو. دونك بي سور دو بليس بي سور دو هي بي موان ار ان موان ار دو إيكالا بي. بي غتمشي مع بي، شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا ا إيكال ار ان بليس ار دو. حنا غنكونو خرجنا. دونك يعني ساهل بزاف. دونك لازم نشوفو دوزيام بولاسيون هاد دي. دونك هادي هي دياك، هادي هي دي. دونك انا غنسمي هاد البوان هادي هي مثلا هي اش. غنجي نكبر الشكل هنايا، هادي هي اش ياك، هادي هي اي وهادي هي جي ياك. دونك هنا
هذا دغوا، هذه هي دي عندنا ياك، هذه هي دي. دونك هذه عندنا هنا شحال هي بي سيغ دو موان ار، باسكو هذا نورمال بحال هكا ياك. دونك هذه عندنا هي ار دو، هنا كذلك نورمال بحال هكا، دونك هذه هي ار ان. دونك هذه هي بي سيغ دو موان ار ان، هذه هي بي سيغ دو موان ار دو. هذه شحال هذه هذه كان فاش كيكون عندنا دغوا هاد الزاويه بي، متفقين؟ فاش كيكون عندنا بحال السيركل دو بي، يعني جوج ديال بي. هنا عندنا بي موان دي. دونك دابا الامور واضحه. دونك بار تريونغل لينا هو اش اي جي. دونك عندنا شنو؟ دونك بار تريونغل عندنا بي موان دي بليس بي سيغ دو اقواس، يعني ماشي مشكل بوان ار ان، حيت عندنا بليس. دونك فاش تكون عندك المورد البال بليس بي سيغ دو موان ار دو شحال كيتساوي ايكال بي. دونك عاوتاني غنجمعو بي سيغ دو مع بي سيغ دو، هي دو بي سيغ دو هي بي. دونك غتولي عندنا بي، وهاد البي غتمشي مع هاد البي ياك. دونك غتولي عندنا دي غنجيبوها للجهه الاخرى. نو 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 نو، درت واحد الغلط. هادي ماشي بي سيغ دو، شتي على غلط درت، حيت عندنا هنايا بي سيغ دو راه نورمال اللي بحال هكا. شنو رد البال، شتي على غلط بسيط، ولكن ردوا البال بحال هاد الاغلاط. دونك نورمال راه هادي هنا راه بحال اللي قلتي هذا ها هو سميتو، ها هو النورمال. دونك ها هي هادي بي سيغ دو، ماشي هي هادي ماشي بي سيغ دو. دونك هادي ار ان ياك. كذلك هادي حيت كاينه هنايا، حيت كاينه هنا. دونك هادي ها هي هنا اش هنايا. دونك ردوا البال في هاد الامور. هنا عندنا كذلك ها هو النورمال ديالنا، هادي هي ار دو. دونك هادي ماشي مكتساويش هادشي، هادي كذلك ماشي كتساويش هادشي، ولكن غنستعملو اي. دابا اي شناهي؟ الا لاحظتوا معايا، الا طولت هذا هو هذا هو هذا. دونك هادي هي اي. الا طولت هادي دونك هادي هي ياك. بيان. دونك الا كانت هادي هي اي، باش الشكل ما بينش ليكم مزيان، بغيت نديرها لكم وكما انا براسي ما بانش ليا هنا كيفاش تبان لكم نتوما. دونك شويه عليكم، انا تفهموني راه باينه، ولكن خصكم تفهموا، ماشي نجرب عليكم وندير لكم هذيك نتوما ما فهمتوش شنو درت. دونك هذا طولته، هو دابا هذا هو اللي غايب، هذا هو اللي غايب جاي بحال هكا ياك. النورمال هو هذا. دونك اي هي هادي. دابا هنا متفقين. كذلك هنا اي فين هي؟ اي هي هادي، اولا اي دو هادي اي ان. دونك الا كانت هادي هي اي، دونك هي هادي اي، دونك هادي كامله هي اي. دونك هادي شحال كتساوي؟ هي اي موان ار ان، هادي اي ان. دونك هادي كامله، حيت هادي دغوا وهذا دغوا، دونك هادي كامله اي ان، هادي هي اي ان. دونك هادي اي ان نفس هادي اي دو. دونك هادي كامله هي اي دو. دونك هاد وسط المثلث شناهي؟ هي اي ان موان. دونك هنا دونك هنا عندنا اي ان موان ار ان، اي ان موان ار ان. متفقين في هادي اي ان موان ار ان باش تعطينا هاد الزاويه ديال هاد المثلث. كذلك هنا اي دو موان ار دو.
دونك دابا صحيح. دونك بي قلنا غتمشي مع بي، هادشي ايكيفو ان دي غنجيبها للجهه الاخرى، دونك غتجي لك تساوي اي 1 غنجيب حداها اي 2 موان ار 1 موان ار 2. غادي نعمل بالناقص غتولي ار 1 بليس ار 2. ار 1 بليس ار 2 لقيناها قبيله هي ا، دونك دي ايكال اي 1 بليس اي 2 موان ا. دونك هادو دو غولاسيون خصكم تعقلوا عليهم، يعني اي غولاسيون دابا غيعطيو لكم دابا الا فهمتوا المبدا ديال هادشي. دونك نفس القضيه غادي يا اما غتستعمل طاليس يا اما غتستعمل المثلث، تريونغل ديال المثلث. يعني هادو هما الميثود اللي غتخدم بهم، هادو جوج الميثود ساهلين. دونك دابا الا فهمتي هادشي كيفاش جبدتو دونك ما غتلقاش مشكل في اي حاجه اخرى. دونك نتمنى يكون ساهل البريزم